شو؟ حاسس انه غلطة انه جيتي معي. قلت لك، انا قلت لك ما بدي اجي، حضيع لك فلوسك. جاي جيب. شو رايك؟ يعني وقت تروح عند الغاز فكرة. يكون صعب، فبنجيب هاي. صح. شو رايك؟ حطها فرشة، بس بدي غير الفرشة اللي عنا. ما فيك تدخل ايكيا ويدخلوك بكل هالمتاهة بعدين ما تجيب شيء غير فرشة. بدها تجيب ليك اي شيء غاز. طب ما عندنا غاز. لا، بدي اجيب غاز حطه بالمكان اللي انا بدي اياه. يعني مثلا اجى على بالك تطبخي مثلا وانت عم تحضري مسلسل مثلا، صح؟ اعمل ستيك واحضر مسلسل. إيه، بتحطيها هيك على حضنك وهيك. حلو حلو الفكرة. نار نار. طب يلا ايه صح، نسينا نجيب. اشيل هاي ولا شو اعمل؟ هاي نار، الوضع نار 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 نار. هاي حتشوفوها ان شاء الله بال store بس. حرام عليك. لا، ما حنستخدمها. لا. جبنا الاغراض اللي مش حنستخدمهم، الحمد لله كله بفضل الله. ايه حنستخدمهم، حصور لكم وقت نستخدمهم. ماشي، هاي الشنطة، الكيس. فيه جبت مخدة، مخدة وفرشة جديدة. بدي بدل، بدي اجرب هلا حفيق مبسوط اكثر ولا لا. Yeah. How are you? Good, how are you, doctor? So, what's problem today? My back. Low back? Yes. Too much play? Yes. Yeah, oh. What did you do? No. What kind of sports? Here, this part? Yes. Here and here. Because why? Jump. Jump? Yeah. Yeah. So muscle, this muscle and gluteus muscle has a too tightness. This is issue. Ramadan. Don't worry. Relax. وين اخذني؟ Relax. رمضان كريم. Will be better. Don't, no, don't touch this Here. area. Yeah, neck tension. كل ما كان عم يمسكني عم بتوجع. Blue, white. Doctor, did you hear that? Very loud. مو معك حاليا. Pillow. Yeah. اوه. فرمي. Doctor, do you remember me? Second. انت ما نسيت وهو نسي. هو نسي. ما حنسى، ما حنسى. راح الدكتور تركه. بالكتفين. ها، بالكتفين، مو كتف. بالكتفين؟ بالكتفين. يا سلام. فانا عملوا لي ابر وهي عملوا لي ابر. ابر مع كهرباء. ايه يا جماعه، حتى ساره عملت. هذا حتى انا عملت. في دكتوره كمان عندهم، okay، عملت لها بس عندها كتفها. انا كتفها عندي مشدود، هي عندها مشكله مشاكل بكتفها. بالاثنين. بلش الكتف يعمل هيك. ايوه، ايه صح صح. إيه؟ هيك عم اذا ترقص. بتحط لك هون بتصيري تعملي هيك. إيه. انت فهمتي؟ بس يا في انا حطوا لي الابر باجري. ايه باجري. شو صار فيك babe؟ صرت اعمل هيك twerking. جينا ننظف، جينا ننظف لها دينيا للقطة، نعمل لها فحص كامل. هي اخذ vaccine يعني، بس انه نشيك. يا لوحي يا لوحي. ست طلع بني ادم تاني. يي يا حرام، كيف كانت عم تسمعنا؟ مشان هيك بنادي لها ما بتسمع. هذا؟ ما بعرف. لا بدها شركة تنظيف. يا مش طبيعي هذا. طبيعي ولا مش طبيعي؟ Is this normal? No. It's not yeah? normal, yeah? Is it too much? It's mites? Yeah, it's possible. We need to see under microscope that to confirm if they are mites or not. جايب لي قطة فيها حشرات؟ ماشي يا غيث. اشتريت من عنده، شكله مش تمام. معقول؟ لا عادي، هلا إذا في صار ما لا لا معلش، تأثير الصيام. صار بنحط لها قطرات، يعني ما أنا هالعلاج الرهيب. كل يوم بتخليها تنام جنبي؟ ايه. يعطيك ألف عافية، يعطيك مليار عافية. Yes. Everything fine. بدي اشوف شو عم بشوف. حط خشب النص بين عينه وبين بتبين. شوفوا هلا هون عم بشوفوا اذا دينتا فيها مو انت فطريات. اذا فيها جسمها، sorry، فطريات. It's okay. بال blue. اوب. This blue light is dandruff. It's not dangerous. Yeah, it's not dangerous. Light blue, light green color. شو مدير القطاط. All good. Can I I will make slide. She's good. There's a green one. It's on my hand. Okay. Yeah. قشرة. عادي، قشرة عادية. قشرة عادية. هدول اللي انت شايف، ما بعرف اذا مبينين عندكم. هلكتهم. Just one plus. Do I have anything? Only dandruff, small amount of one. انت اغلى مني 1200 درهم، ليش؟ 800 إذا بتريد. ولي والله. لا بمزح، 1180. ايوه، 1180. 1 or 2، عادي عادي. يا الله، تعالي شوف، خلاص نفحصك. I will make افضع عينك مع slide. غلاكي عشان افحصك. انا طلعت 1800 بروح بجيب واحده غيرها، يعني عشان افحصها بتكلف اتحقق. ما شاء الله، والله انت شو شو؟ يلا الواحد شو ليلو؟ بيقولوا مثل ما بيقولوا يعني، اعمل خيرا تاكل زقا يعني، بس هيك الواحد نجيب نحن حيوان، حرام. نجيب نحن حيوان مصاب فيه 7000 علة. مو مصابة هي، نفس بس سامبا. هي okay. بس نقعد في بنعالجهم، اخر شيء بنعطيهم لحدا. هو بس في ايه. Okay، عملت كثير اشياء فحص، والله يمكن يطلع 100 دولار. كيف القطه يعني اجى نظف لي الدنيا؟ ما نض... في اكثر من في كم شغله لازم نعمل لها اياهم، اجراءات طبيعيه. صح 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 صح. صح صح صح. صح والله، بعمل نعمل لها تامين، والله مش احسن؟ في تأمين. والله انا لو رحت عملت فحص لحالي في- شاف هاي بوجهها، okay، شا احط هذا الازرق، okay، عشان يشيك. غيث، هي رح 300 تعمل دولار. رح لا، مو 300، 400 رح دولار. تعمل PCR test، okay، رح تعمل PCR. PCR نحن كنا نعمله ب 150 درهم، 50 دولار. ركز okay. معي، ركز هاي معي. 50 دولار، رح يلا. تعمل PCR test. okay. okay، نظفوا لها اذنيها. okay. رح يقصوا بس يعني كلهم انت سر. شايفتيه طبيعي؟ طبعا. جيبي جيبي، روحي روحي، تفضل. تستاهل. تفضل. تستاهل. كمل كمل لبرا. تستاهل. روحي، بتستاهل، ايه طبعا بتستاهل، روحي. اذا لا اظافيرها. نظفوا لها دينيها يعني ما wow، okay. هاي Anyways، okay، هاي ببلاش نحن بنعمل. okay، شو كمان؟ okay، رح يقصوا لها اظافيرها. يقصوا لها اظافير يا وهيك. يلا قربنا قربنا. تمرضي من هون لشهرين. ما مرضى. شهايتك برا البيت. تعالي يلا. يا welcome. يا هلا والله، يا هلا والله. شو هاي زياد؟ شاكرية. شو هاي زياد؟ شاكرية، ده أنس وجندي. حسن وأنس. حسن وأنس. حسن وأنس. شو الشوربة؟ قصينهم حاطينهم. شيء مو هيك؟ لا، هي قطع لحم صغيرة. قول والله مفكر راس لا، بس عصفور. هي راس العصفور اسم المعكرونة. والله مستحيل اكلها لو اسم اللحمة. بدك شوربة؟ كمان؟ ليه حرام؟ عدس عدس. ايه. ليش حاطة راس العصفور هون؟ يلا شو حرام بكره على عليك. الكلمة راس عصفور، كلمة قالوا لي راس عصفور والله فكر روس عصفور. يا الله. غير أكلة. وغيث ما بدك شوربة؟ انا اي شيء، كل حاجة. يا Hi babe. الله. I love you. لا لا، خلص خلص. هلا لا، هلا ساكت حيقوم يقتلكم واحد واحد. الحاس. خذ مساح، خذ مساح. يي والله سمعت. سبورة. والله كيف لا، رجع جديد. رجعت جديدة، رجعت وكالة. يا بتشبه هلوش، عرفت هلوش؟ frame جديد. يا الله. المحامي المعطره بتذكرني بالبامبرز. هو ال baby.